السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير على خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، المهم كما كتشوفوا من العنوان حنا اليوم غادي نديرو كيكة مكسيكيه بثلاثة ديال انواع ديال الحليب. المهم حنا ما توفرش لينا، المهم غنديرو داكشي البديل ديالو. هنا كنت طلعت البيض والسكر ومن بعد عاد الطحين والفاني والتبقي. هنا المهم درت هنايا الكراميل وشتو قبل، يعني كراميل عادي، يعني الطريقة اللي كلشي كيديرها. ممكن تزيد الكريمة بلاصة الحليب باش تجي شوية مكريمي. هنا صافي درت الكيكه من بعد ما خلطتها. المهم راني غنحط لكم من بعد المقادير في صندوق الوصف. كيكة عادية كتجي بحال الشكل الجينوس، كتجي خفيفة كما كتشوفوها نتوما، يعني ما خصهاش تحمر بزاف، تكون شوية المهم ذهبية شوية صافي. هنا ديال السقيه ديالها اللي فيها الحليب وهذا والكريمه وهذاك غير الليمون. انا زدت شوية عصير الليمون اللي بغيتو، كتكون ديك النكهة ديال الليمون. انا تقبتها okay، فاش تقبتها عاد كنسقيها بداك الحليب اللي قلت والكريمه. ممكن تزيدو داك الحليب نيسلي، يعني تخلطو مع الحليب عاد تزيدو، كيعطي واحد البنه زوينة صراحة. صافي هذا هو الشكل ديال صراحة عادي، يعني كطيب عادي. تدير لها كريمة ال pistache، كندير نص نص، حيت كاين اللي كيبغي الشكل، كاين اللي ما كيبغيش شي حاجة اخرى زايدة، يعني مغايرة على العادة. ان شاء الله يا رب تعجبكم وشكرا.